rights for all North Americans. And it's an agreement that will be profoundly beneficial for our economy, for Canadian families, and for the middle class. When we began the work of updating NAFTA, we kept our focus on what really matters. The new agreement would need to preserve jobs, foster growth, expand the middle class, and support people working hard to join the middle class. It also needed to be fair, which meant that it would have to preserve the fundamental principle of the original agreement, which is that when your trading partner is 10 times your size, you need rules. عندما يكون شريكك التجاري 10 أضعاف حجمك أنت بحاجة إلى قواعد. وطبعا الاتفاق الجديد ما لم يحقق الاتفاق الجديد هذه القواعد فلن نوقعه. يجب أن يكون الاتفاق الجديد مناسبا لكندا وللكنديين. Because the success of trade agreements is not measured with data or statistics, but by the way trade agreements help to improve people's lives, by their ability to protect the jobs we have and to create new ones, by the opportunities that our small and medium-sized businesses have to penetrate North American markets, by the new opportunities that will be afforded to those who work hard, and how available these opportunities are to everyone and benefit all. It must be said, modernizing NAFTA was no easy feat. Some said that it was impossible to do and that we should accept any deal. But that's not what we did. We insisted on obtaining a good deal. Like any important negotiation, we had to make compromises. And I tell you, some were more difficult than others. We never believed that it would be easy, and it wasn't. But today is a good day for Canada. It was by focusing on creating opportunities and growing the middle class that we got to where we are today. And by doing so, we preserved the major parts of NAFTA, those that foster the success of Canadian businesses and fairness for all. Canada got here because we kept our focus and our collective موجودة هنا لأنها أبقت على حسمها، وحتى عندما كان هنالك توصية بأن نقوم الانتباه، لكن نقول لكم بأننا نصل حتى خط النهاية. لا تزال هذا الاتفاق بحاجة إلى المصادقة عليه في كل من كندا وفي المكسيك وفي الولايات المتحدة الأمريكية. ما أقوله لكم بأنه التجارة الحرة العادلة في أمريكا الشمالية، وطبعا المنطقة التي تشكل جزء كبير من الاقتصاد العالمي وتعداد سكانه هي مكان أكثر استقرارا مما كان عليه في الأمس، ونحن الآن أمامنا طريق اتجاه الأمام. طبعا هذا الاتفاق على درجة من التعقيد كما كانت أصلا الاتفاقية السابقة نافتا على درجة من التعقيد. أوجز ما قلته لكم. هذا يعني بأن هذه الاتفاقية هي شكل محدث وأكثر استقرارا من اتفاقية نافتا تناسب القرن ال21، وهذا يعني بأن أصحاب الأعمال الكنديين وعائلتهم ستتاح لهم فرص أكبر من الفرص السابقة، وسيكون هنالك مزيد من الازدهار، وهذا يعني مزيد من الموارد الاستثمار في القطاع الصحي وفي المساكن، وطبعا في توفير حياة أفضل للكبار في العمر أو في الكبار في السن. نحن نقوم بخلق معايير حياة أفضل للكنديين المستقبل. وأود الآن أن أعبر عن امتناني لكل أولئك الذين من كل الكنديين الذين عملوا على هذا الاتفاق مهما كانت خلفياتهم السياسية ومهما كانت الخبرات التي قدموها من أجل الوصول إلى هذا الاتفاق. وبشكل خاص أود أن أشكر كل مواطن كندي، وهنالك الآلاف منهم الذين كتبوا رسائل وبريد إلكتروني وقفوني في الطريق ليقولوا لي بأن أبقى قويا، نحن خلفك.
أود أن أشكر قادة الصناعة وقادة نقابات العمال وفريق التفاوض السابق على اتفاقية النافتا وغيرهم من رؤساء الوزراء السابقين. أشكركم جميعا على دعمكم وعلى مشورتكم وعلى وطنيتكم. نعطي الكلمة أيضا نشكر كريستيان على جهودها المضنية وتفانيها وعملها الجاد في الأشهر الماضية، ونشكر عائلتك التي تحملت الكثير وبسبب جهدك وعملك المتفاني، لكن عملك كان مهما جدا ونحن نكن لك تقديرا كبيرا. أنت أنيط بك مهمة صعبة جدا. رئيس المفاوضين ستيف أيضا شكرا على وجودك معنا، شكرا على تميزك وعلى وطنيتك. لقد بذلت كل ما في وسعك حتى وصلنا إلى هنا. وديفيد ماكدونالد في واشنطن نشكره على عمله مع الكونغرس ومع أصحاب المصالح في الولايات المتحدة الأمريكية. ديفيد، أنت طبعا كنت صديقا وطبعا رجل مهم بالنسبة للكنديين حتى هذه اللحظة. كما أود أن أشكر السفير بوب لايتهاوزر، وهو حقيقة شخص ذو مبادئ ومفاوض متميز وشخص يفهم ويقدر كندا، وعلينا أن نقول بأننا لم نكن لنحقق هذا الإنجاز من دونه. وأيضا نود أن أشكر وزير المكسيكي على عمله. نعطي الكلمة الآن إلى كريستيان. شكرا سيد رئيس الوزراء، وشكرا على حسمك وعلى قيادتك وعلى وطنيتك. لقد كانت هذه السمات في صميم العمل الذي قمنا به، وأنا ممتنة جدا. ونشكر الجميع أيضا على قدومهم هنا. أود أن أبدأ بتكرار مشاعر رئيس الوزراء وشكره للجميع، وطبعا خاصة المفاوضين التجاريين الرئيسيين. أنا ممتنة جدا لهم. كما أود أن أشكر فرق التفاوض الأخرى من الولايات المتحدة ومن المكسيك، لأن العمل والعبء كان كبيرا على الكثير من الناس، وطبعا الناس عملوا في ساعات خارج أوقات عملهم، وأنا ممتنة جدا. وقد قلت في البداية بأنه سيكون هنالك لحظات درامية، وفعلا كانت هناك لحظات درامية. وطبعا السفير لايتهاوزر كان رجلا مهني وموثوق به ونظير ممتاز. وأود أن أقول وخاصة في الأسابيع الماضية القليلة كان هنالك مفاوضات محتدمة، وهو شخص أنا أعتبره صديقا. شكرا جزيلا لك بوب. أيضا وزير الاقتصاد المكسيكي أيضا كان أيضا رجل أعتبره صديقا، وطبعا نشكره. ما سينجزه الاتفاق هو الآتي: First and primarily, it maintains free trade across the North American continent and access to a regional market valued at $25 trillion, which boasts a population of 470 million and whose size has tripled since the creation of NAFTA in 1993. At the same time, it protects us from the threat of tariffs on our auto sector, which was looming over our economy, and thousands of good jobs, well-paying jobs, on both sides of the border. As such, this is a victory for Canadians. Furthermore, it maintains tariff-free access to the majority of Canadian exports to the American market. Now, this does not mean that we will not continue to diversify our trade throughout the world.
We will obviously continue to do that, but this will allow us to consolidate our position on the North American market, one that is particularly important to us, while continuing to broaden our access to markets in other countries. This agreement is a good agreement for hundreds of thousands of Canadian workers. Not only does it preserve essential cross-border supply chains, but it significantly improves wages and rights of Mexican workers. Concretely, it is fairer for the auto workers in cities such as Windsor and Oshawa. It helps guarantee their future. This agreement also maintains the cultural exemption that was demanded by Canada, especially in the digital world, which protects our cultural industries and over 650,000 jobs across the country. It preserves our unique Canadian identity and our bilingual character. Let me cite one of my favorite prime ministers, Louis Saint Laurent, who said in 1953, speaking of America, "We know it is not your wish to have on your border a mere replica of your own country, but rather a self-respecting هنالك community مجتمع faithful to its محترم own ways." ومخلص لطرق حياته، وبالتالي نحن جيران لأننا نحترم بعضنا البعض. أظن بأن هذه المقولة تجسد علاقاتنا مع بعضنا، وطبعا هذا أمر مهم جدا ويجب علينا أن نشعر بفخر لأجله. إن اتفاق اليوم هو حقيقة هو تجسيد لحل طبعا النزاع بحسب البند 19 في اتفاقية نافتا، وطبعا ومن دون الفصل رقم 19 يتذكر الجميع لما كان سيكون هنالك أصلا اتفاقية نافتا. In fact, Canada has used Chapter 19 a number of times, for example, during the softwood lumber dispute, to guarantee fair treatment of Canadian workers. The Prime Minister has said, and I would like to underscore this, that we must preserve trade based on rules. The United States are 10 times our size, and thus it was absolutely necessary to keep this dispute settlement mechanism, and we have done that. The dairy producers of Canada, their families, and their communities can count on the full support of our government. And that is something that has never wavered since the beginning of the negotiations. I will confirm this once again. This agreement preserves and maintains the supply management system. It means some freer access to markets, similar to what was agreed upon in CETA and the TPP. But the future of supply management is not challenged. To mitigate the impact of these changes, the government has promised our producers that they will be fully and fairly compensated for all loss of market shares. The government will also work with them to strengthen their industry even further. Furthermore, our consultations with dairy producers have convinced us to form a new working group with stakeholders in the industry to formulate a strategy that will allow us to maintain the vitality of our dairy industry for today and the future. The original NAFTA contained a clause that eroded Canada's sovereign control over our energy resources, known as the Proportionality Clause. That's now gone. We also fought for and won administrative changes that will save the oil patch more than $60 million a year in burdensome fees and costs.
The investor-state dispute resolution system that has allowed companies to sue the Canadian government is also gone between Canada and the United States. Known as ISDS, it has cost Canadian taxpayers more than $300 million in penalties and legal fees. ISDS elevates the rights of corporations over those of sovereign governments. In removing it, we have strengthened our government's right to regulate in the public interest, to protect public health and the environment, for example. We have a new enforceable environment chapter that upholds air quality and fights marine pollution. And pivotally, we have reached an agreement on cars and car parts, inspired by creative Canadian ideas, which, as some of you will remember, we put forward in our talks in Montreal back in January. That was a key turning point in this negotiation, and one which made all of the subsequent progress possible. Since the Auto Pact, Canada has been an integral هذا and الاتفاق في essential قطاع السيارات part أصبحت of كندا the North شريكا American auto أساسيا industry في قطاع with صناعة its السيارات highly integrated supply أمريكا chains. الشمالي We والذي fought for that, and we have يشكل preserved جزء it and أساسي created من إمداد opportunities for من growth. سلسلة الإمداد، وقد قتلنا لهذا الأمر بكل جهد. شكرا كريستيان. توقيع هذا الاتفاق مع الرئيس الأمريكي والرئيس المكسيكي سيكون أمرا جيدا للعمال ولبلادنا. In recent months, I worked with hardworking, upstanding Canadians in businesses across the country, and I would like to say we have heard you. In fact, once the binding provisions on labor rights come into force, this will be the most sweeping, progressive reform for North American workers in a generation. In addition, as a Quebecer myself, I know how important the cultural exemption is to preserving our identity and continuing to showcase our culture. Of course, the agreement also includes a number of other aspects that are very complex. Our team still has much work to do, and nothing is guaranteed yet because Canada does not decide what happens in the U.S. Congress or the Mexican Senate. There has been a great deal of uncertainty over the past year and a half, and I would like to tell you frankly that there are still some uncertainties. That being said, today's announcement is a major stride forward. This is the path that we must follow to usher in a new era of economic prosperity and stability in North America for the good of millions of people who depend on a thriving economy to meet the needs of their families and ensure a better future for their children. These negotiations are now behind us, and so we can move forward with the certainty that our economy is robust and that it will remain so as we continue to diversify our commercial trade with other world markets. Along with CETA, our European trade deal, the CPTPP, وأيضا الCPTPP واتفاقية شراكة عبر الأطلسي وغيرها من الشركات الكندية سيستفيد الكنديين منها من تجارة حرة مع وجود 1.1 مليار مستهلك في العالم يمثلون ثلثي الاقتصاد العالمي، وهذا موقع جيد لنكون فيه. أضف إلى هذا واقع بأن كندا هي الدولة الوحيدة في مجموعة السبع لديها اتفاقيات تجارة حرة مع غيرها من دول الأعضاء في مجموعة السبع، وبالتالي سوف نستمر لنكون في موقع جيد للولوج إلى أسواق جديدة وتعيين موظفين جدد، وأن نوفر فرصا أفضل للكنديين. من سنغافورة إلى كييف، من أقصى نقطة في شمال أمريكا إلى أقصى الجنوب، نحن لدينا أفضل شبكة تجارة ذات قواعد تفيد كل من المستهلكين والعمال. واقع الحال عندما يتعلق الأمر بالتجارة فإن اقتصادنا يزدهر وصادراتنا هي الأعلى، وصلت في يونيو الأعلى في تاريخنا، والعائلات متوسطة الدخل تستفيد من هذا النجاح، ومعدلات البطالة هي الأدنى منذ 40 عاما. هذه هي الشروط التي حافظنا عليها وسنحسنها بهذا الاتفاق.
أصدقائي الكنديين هي من أكثر الشعوب ابتكارا، ولدينا قدر كبير من العمل نقوم به، ولكننا على الطريق الصحيح. نحن لم نصل إلى هنا بالصدفة، وعبر هذه المفاوضات نحن جميعا كنديون حكومة وشعبا نبقى مركزين على ما هو أهم، وهو خلق الفرص للعمال ولعائلاتهم. غاية الحكومة أولا وأخيرا ودائما هي خلق الشروط لزيادة الطبقة الوسطى وزيادة فرص للكنديين. هذا ما أنجزناه اليوم. إنها خطوة مهمة في الطريق الصحيح، وهو أمر نحن وشركاؤنا يمكننا أن نكون فخورا به. الآن نفتح المجال الأسئلة والأجوبة. نبدأ بسؤال وجواب وبأسرع وقت ممكن. جويس نيكر من السي تي في. أنتم مساء أتساءل كيف أن هذا الاتفاق سوف يستعيد علاقاتكم بالبيت الأبيض. أنا تلقيت مكالمة إيجابية من الرئيس هذا الصباح، ولا شك بأن موضوع النافتا وإعادة التفاوض كان تحديا مع الإدارة الأمريكية في 13 شهرا الماضية، لكن الآن من دون شك أننا تجاوزنا والأمر، وخبر الاتفاق جيد لبلادنا الثلاث، وسوف نستمر بالعمل على الأمور التي تصب لصالح مواطنينا، ونتوجه العالم كسوق أمريكي شمالي واحد. دونالد ترامب تحدث عن قوة التعريفات، وأنه هدد بأنه سيفرضها على شركائه، وقال أنه من دون تعريفات لن يكون هنالك صفقات تجارية جيدة. يبدو أنه المح بأنه أجبركم على هذه الاتفاقية. كندا تؤمن بأن الطريقة التي تتفاوض على اتفاق تجاري جيد من خلالها هو عبر انطلاق من الحقائق، وأيضا التجارة هي يجب أن تكون مفيدة للجميع، وإلا لما كنا نقوم بها. إذا كانت هذه مقاربتنا، نحن نظن بأن الاتفاق الجيد هو مكسب للطرفين، ستخلق فرص عمل في كلا الشركاء. التفاوض كان هذا المقاربة الذي تبنيناه في السيدا وفي اتفاقية عبر الأطلسي، وكانت هذه اتفاقيتنا منهجيتنا في اتفاقيتنا. فإذا نحن شركاء تجاريين، ونحن نظن بأن التجارة أمر جيد، ولهذا السبب يسرنا أننا وصلنا إلى صيغة نهائية مع هذه الصفقة المعاصرة من الولايات المتحدة الأمريكية والمكسيك. وطبعا مقاربتنا على الطاولة هي أن نطرح هذه الفكرة وأن نقول بأن هذا يتعلق بفائدة كل أطراف التفاوض، وأننا لدينا وجهات نظر مختلفة للنظر في هذه المواقف المتناقضة. وكما أثبتنا بأنه في هذا التفاوض بأن هنالك أمور تصب في صالح الأمن القومي، وقد أوضحنا لهم هذا الأمر. Mr. Trudeau, the Quebecers are denouncing the concessions made in the dairy sector, and Mr. Couillard says that he's going to use the means in his power to delay the implementation of the agreement. He's looking at his options. Does that worry you? And what can you do concretely to address this? First of all, I'd like to speak directly to dairy producers in Quebec and elsewhere in Canada. We have protected supply management. I know that there are certain moments of anxiety, but we're going to work with you and the dairy sector in Quebec and across the country to ensure that we are putting in place the necessary and fair compensation to help you to continue to succeed.
But we know full well that the American administration targeted the complete scrapping of supply management, and what we did with this agreement was to protect supply management for future generations because it's a system that works. What do you have to say to those who accuse you of having sacrificing the Quebec dairy sector to protect the auto sector? Well, once again, we know that we are in a context we're nearing the end of the election period in Quebec, and there's a lot of impatience, a lot of anxiety. But I know that there are many Quebecers, whether they be small business owners, manufacturers, whether it be the cultural industry, who have seen our cultural industries protected, but also the digital shift protected for the future. Because we've reached this agreement with the U.S. That have enabled us to protect jobs and create more while continuing to protect supply management. So this is going to be a good deal for Quebecers and all Canadians. Prime Minister, this deal does nothing to remove the steel aluminium tariffs. The USW just called it a sellout. When are those tariffs going to be removed? طبعا نحن ندرك أن 323 هي مطبقة منذ إدارة الرئيس السابق كندي، والاتفاق التجاري لن يغير هذا المكون الرئيس في سياسات الولايات المتحدة المرتبطة بالأمن القومي، فهو هذا موجود منذ الستينيات. وأيضا نحن ندرك بأن المضي قدما في معرض إلغاء الرسوم الجمركية على كل من الصلب والفولاذ هو يعد أولوية قصوى بالنسبة إلينا في المكسيك وكندا والولايات المتحدة. أبدأت استعدادها لمناقشة هذا الأمر وكذلك المناقشات وكذلك الجوانب الأخرى بحسن نية، ونحن حققنا تقدما وما زال أمامنا مجال لمزيد من التقدم. أنت تحدثت عن مدى أهمية هذا الاتفاق الجديد والذي قد يصد الولايات المتحدة عن فرض رسوم تعريفية جديدة على كندا. ما مدى ثقتكم بأن هذا سيتحقق خلال الأشهر 6 و7 و8 القادمة؟ نحن نعرف في البداية أنه فيما يتعلق بقضية 232 هنالك أمور تتعلق بالمركبات والسيارات، وقد تفاوضنا مع الأمريكيين بشأن موضوع حماية صناعة السيارات وصناعة قطع الغيار الكندية وفقا للتدابير الخاصة بموضوع 232. لذلك نحن نعرف بأن حماية صناعة السيارات في كندا هي أحد الهواجس والشواغل الرئيسة لكندا فيما يتعلق بإبرام اتفاق تجاري، ولذلك نحن نوفر أو نعمل على توفير حماية كبيرة لصناعة السيارات والمركبات. كذلك في هذا يمثل بوليصة تأمين إذا ما صح التعبير، وخصوصا فيما يتعلق بفترة التطبيق. هنالك فترة زمنية مدتها 60 يوما لاتخاذ أي قرارات قبل البدء بتطبيق ما يسمى بآلية 2-3-2. أيضا أنت تحدثت عن نافذة 60 يوما، هل هذا يشمل الرسوم التعريفية والرسوم الجمركية أيضا؟ وهل هنالك أي ارتباط بين توقيف إبرام هذا الاتفاق فيما يتعلق بموضوع 60 يوما الذي ذكره السيد رئيس الوزراء؟ هو اتفاق خاص بين كل من الولايات المتحدة وكندا يؤخذ فيه بالاعتبار العلاقة الوثيقة التجارية بين البلدين وكذلك العلاقة الأمنية بين البلدين. ووفقا لهذا التدبير فإن أي رسوم جمركية تفرض في المستقبل فإن أمام كندا فترة 60 يوما للتشاور ومحاولة التوصل إلى اتفاق، وهذا أمر جيد. فيما يتعلق بصناعة الصلب والألمنيوم موقفنا لم يتغير، ونحن ذكرنا منذ اللحظة الأولى ومنذ اليوم الأول بأن الاتجار في الفولاذ والألمنيوم هو في مصلحة الطرفين، والولايات المتحدة تملك فائضا بسيطا، ولذلك نحن نتحدث عن نتيجة اقتصادية مثلى وفضلى للبلدين، وهي تتمثل في إلغاء أي رسوم جمركية من قبل البلدين. وهذا ما ناقشناه مع نظيرنا الأمريكي منذ البداية، والآن وقد أبرمنا هذا الاتفاق فإن
هنالك زخم قد تولد، ونحن نتطلع للاستفادة من هذا الزخم من أجل تكثيف المشاورات والمفاوضات بشأن موضوع الرسوم الجمركية. الأمور سارت بوتيرة سريعة خلال الأسبوع الماضي، وهل كنتم تؤولون على موقفكم القوي؟ نعم، كان هنالك الكثير من النقاط المحورية والتغيرات، ولكن أعتقد أن اللحظة الفارقة المحورية هي كانت عندما قرر السفير لرئيس بأن البند الخاص بال50%، وهذا ارتبط بالموقف التفاوضي للولايات المتحدة. لذلك عندما قرر بأن هذا لن تكون المقاربة التي سيتبعها، ولذلك أعتقد أن تلك اللحظة الفارقة في مسار المفاوضات، ولذلك منذ ذاك تكشفت آفاق عادلة ومنصفة لذلك الاتفاق، ومنذ تلك اللحظة بدأنا نركز على أهمية التوصل إلى اتفاق. السؤال باللغة الفرنسية. In all negotiations, there are low and high points. And when the United States and Ambassador Lighthizer in particular were decided to be open to the 50%. إذن عندما قرر السفير لايتهايزن ونظيره الأمريكي بأن يقرب الموضوع بانفتاح، شعرنا بأن ثمة أفق للمفاوضات، وحتى تلك اللحظة كنا ندرك بأن ذلك سيمثل تحديا كبيرا. ولذلك عندما تحققت الانفراج على هذا الصعيد أدركنا بأننا قادرون على إبرام اتفاق عادل ومنصف لصناعة السيارات يعد في مصلحة كل من الولايات المتحدة وكندا. لذلك نحن نريد أن يكون ذلك مكسبا لجميع الأطراف وجميع الدول. إذن هذه الفكرة كانت فكرة خلاقة، وهذا الاتفاق هو اتفاق جديد، وأريد أن أدين بالفضل للسفير لايتهايزر وفريقه وفريق التفاوضي، ونحن عملنا على إعداد هذا الاتفاق معا، وهذا أخذ بالاعتبار المصالح المشتركة لكل من الولايات المتحدة وكندا. ونعم، هنالك عمال وموظفون في كلا البلدين يشعرون بأن وظائفهم قد تعرضت للضرر بسبب اتفاقيات التجارية، ولذلك نحن أخذنا بالاعتبار تحديث العلاقات التجارية والاتفاقيات التجارية بين كلا البلدين، واستطعنا إنجاز ذلك لأن ذلك يعد مكسبا لكلا البلدين. السيد رئيس الوزراء ترودو، هذه المرة الثالثة التي يخسر فيها منتجو مشتقات الألبان. الآن وأنتم على بعد عام من الانتخابات، ألن يضر ذلك بهذه الانتخابات؟ لا، على العكس بذلك، هذا الاتفاق سيكون مكسبا وفي مصلحة المواطني كيوبيك وكذلك كل الكنديين على صعيد الإنتاج والتصنيع وصناعة المركبات ومشتقات الألبان وغيرها. لذلك نعتقد أنه من المهم جدا أن يتحقق استقرار في العلاقات التجارية، وأن يكون هنالك نفاذ للأسواق، والعمل على حماية الوظائف لدى في صفوف الطبقة الوسطى. ولكن أيضا ندرك فيما يتعلق بمنتجي مشتقات الألبان والحليب، نعم هنالك هواجس وهنالك شواغل لديهم، ولكن أؤكد لكم بأننا قمنا بحماية ما يسمى بإدارة التوريد للمستقبل، لأن هذا النظام نظام ناجح وهو مكسب لكندا. وفيما يتعلق بحصة السوق، نحن سنعمل مع هذه الصناعة وسننسق معها بما يوفر تعويضا لهم ما من شأنه أن يحقق النجاح. هل تواصلتم مع رئيس مقاطعة كويبك على مدى الأسابيع والأشهر الماضية؟ كنت على تواصل وثيق مع كافة رؤساء المقاطعات، ومنذ بداية المفاوضات أجريت عديد المكالمات الهاتفية والاتصالات مع رؤساء المقاطعات، وذلك
Premier Kuyal was very clear with regard to his concerns throughout our conversations. تزويدهم بآخر المستجدات في المفاوضات، ونعم كانت هنالك عديد الفرص التي أتاحت لنا فرصة اللقاء المباشر ومناقشة هذه الجوانب. نعم أنا قمت بإجراء مكالمة هاتفية مع رئيس مقاطعة كيوبيك القادم، وعبر عن مشاغله خصوصا الرئيس كيويار سيما فيما يتعلق بالاتفاق الذي تم إبرامه وأثره على منتجي الألبان. ولذلك أكرر مرة أخرى بأننا سنعمل عن كثب بشكل وثيق مع قطاع هذه الصناعة. هل تحدثاننا عما جرى خلال 72 ساعة الماضية، وما عرفتم أنكم قريبون جدا من توصل إلى اتفاق، وما رد الفعل الذي ساد في القاعة عندما تم الإعلان عن التوصل إلى الاتفاق؟ طبعا نحن جميعا مررنا بلحظات في صعود وهبوط، كنا نشعر في لحظات بأننا بعيدون جدا عن التوصل للاتفاق، ولكن في لحظة ما شعرنا بأن ثمة بارقة أمل وأن ثمة نافذة فتحت في مسيرة المفاوضات، ولذلك كنا نعرف بأن الموعد النهائي كان موعدا حقيقيا استطعنا أن نعمل في حدوده، ولكن لم يكن هنالك لحظة محورية أو إذن كنا ننجز بشكل مرحلي، وكان هنالك إحساس بأن الأمور تسير في الاتجاه الصحيح. وفي لحظة ما شعرت بأننا خصوصا عندما انتهينا من مناقشة الفصل 19 شعرنا آنذاك بأننا قادرون على الوصول إلى النتيجة، لأن الأمور كانت تسير بوتيرة مناسبة، وهذا ما أدى للتوصل إلى هذا الاتفاق. الإجابة باللغة الفرنسية. Well, I would say that over the months there were many times when we felt a lot of momentum and then all of a sudden things didn't work out. So I wouldn't say that there was one specific moment during our conversations over the weekend where we said, okay, this is good, we've got it. No, it really happened at the last minute. But there were obviously a number of small positive signs. Once we achieve something, then we move forward to the next thing. And we were very clear on our expectations for Canadians as to what a good deal was. But a key moment for me was when we realized that we were going to have an intact Chapter 19. That was a priority for Canada to keep those rules in place, the rules that govern dispute resolution. And when we got there, that was an excellent sign for me. I would add, Katie, is remember when we were all together. ربما تذكرون عندما كنا معا في شهر أغسطس من العام الماضي وبدأنا هذه الرحلة التي مضينا فيها معا، وتوقعت آنذاك بأنه سيكون هناك لحظات درامية. أيضا تحدثت عن ثقتنا بأنه في نهاية المطاف فإن المنطق الاقتصادي الذي يحكم هذه العلاقة بين البلدين يجعلنا ندرك بأننا قادرون على تحديث اتفاقية نافتا بما فيه مصلحة الجميع. ولذلك هذه القناعة الأساسية التي آمنا بها، لأنها تلك كانت الحقيقة وهذه كانت البوصلة التي صرنا على هديها. نعم أحيانا قد نغرق في التفاصيل أو تأخذنا اللحظات الدرامية، ولكن تركيزنا كان على الواقع وعلى الجوانب الواقعية وبما نؤمن به بأن هذا الاتفاق هو مكسب لجميع الأطراف، وهذا ما تحقق فعلا. متابعة باللغة الإنجليزية، ماذا بشأن التعويضات التي ستقدمونها لمنتجي مشتقات الألبان والألبان وغيرها من القطاعات الزراعية التي تفاجأت بالتنازلات التي قدمتموها في إطار هذا الاتفاق؟ إذن كما ذكرنا سلسلة التوريد والمنتجون سيتم تعويضهم بالكامل، لأن هذا هو الأمر المنصف. نريد أن نضمن بأن هذه التعويضات مدروسة بشكل جيد، وبدأنا هذه العملية فعلا، ونذكر الجميع
بأن ثمة طريق طويل أمامنا قبل أن تأخذ هذه الاتفاقية المحدثة وضعها النهائي وتدخل حيز التنفيذ بعد المصادقة عليها، وسنستغل هذه المدة بشكل دقيق حتى نضع الأمور في نصابها فيما يتعلق بتعويض منتجي مشتقات الألبان، ولكن أؤكد على أن هذا التزام حقيقي من قبل حكومتنا. Prime Minister Trudeau, there are a number of concerns with regard to supply management. There are even leaders who said that they would block it. So I would like to know whether you are concerned, whether Quebec is going to block this agreement. Well, first of all, we understand that it's election time, so obviously that's ramping up the rhetoric. But as we usually do, as we always do, we're going to work with provinces and premiers across the country to make sure that we move forward in the right way, in respect and targeting prosperity for all. We hear the concerns from the dairy sector, but as we said, we did protect supply management, and we're going to compensate dairy producers. We're going to work closely